إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل فمنا علي بعفو جميل. فمنا علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين أتيت إلى أرحم الراحمين. فكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل. بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب وأنت الذي تقل الذنوب. وأنت الذي تقل الذنوب. الله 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 ما شاء الله. في شيء كمان؟ ايش هيك يا جميل؟ بعدين متأثر كثير بالشيخ منصور السالمي حبيبنا الشيخ. عنده هذا الصفة ودلك عليها الصفة هاي تعطيك النجاح. عنده عفوية وبسام بعدين مزيح. عنده عفوية بس هيك الحياة لازم الواحد يكون دائما مبتسم، يكون دائما بيضحك، يكون دائما سعيد إن شاء الله بإذن الله. هيك الحياة. طيب أعطينا هيك أنشودة كمان ثانية. حاول نشيد طلع البدر علينا بس مش أبدا العفاسي. طيب يلا اقرأ بالسطر العفاسي. يلا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. الله ما شاء الله عليك. طيب عندك أنشودة كمان؟ يلا. يا شاكيا هم الحياة والضيقها أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. فذنبي كبير وزادي قليل فمنا علي بعفو جميل. فمنا علي بعفو جميل. أتيت وأحسن منها كلام ربي ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. أي نعم.
بارك الله فيكم وفتح الله عليكم، إن شاء الله يجعلكم ذخر للإسلام والمسلمين، وينفع فينا وفيكم الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. بارك الله فيكم، الله يحفظكم. وإخواننا إن شاء الله اللي على البث المباشر بإذن الله نلقاكم في بث آخر بإذن الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله. لأنه أقوياء صراحة. خذ شوف كم واحد عندك.